بونجور تو الموند. اليوم حنديرو هاد الباغلي جبت لكم اون ريسيت ساهله بزاف، تحبوا توجدوها قهوه تاع العشيه تمتم توجدوها. الوغ شوفوا معايا واش عندي لي زانغريديون. هنا عندي في ريسيبيون عندي دقيق رطب، هنا دقيق رطب عندي 500 غرام، هنا شيت دقيق تاع الميزانه. الوغ هنايا عندي 500 غرام تاع دقيق رطب، هنا عندي مغرفه تاع ماكله ما تكونش بزاف معمره خميره الخبز، عندي مغرفه تاع ماكله السكر، وعندي اون كياره كافي تاع الملح، وهنايا دوبت لا مارغارين، درت 2 مغارف كبار تاع لا مارغارين، وهنايا عندي باكي ونص تاع لا ليفور شيميك، هنا نديرو باكي ونص. وهنا عندي الفارينه نديرو 2 مغارف كبار يكونوا بيان معمرين. وهنايا عندي لوتياد، هنايا عندي لتر تاع الماء، هنا الماء تاعي راهو دافيه. الوغ نبداو في لا روسيت تاعنا، حاجه سهله. 500 غرام تاع دقيق قلنا رطب، نحط له مغرفه تاع ماكله ما تكونش بزاف معمره خميره الخبز، نزيد مغرفه ماكله تاع السكر، وهنايا نحط هكذا يكونوا بيان معمرين تاع الفارينه. فوالا، ونزيد الملح اللي قلنا ان كياره كافي، نخلط، نحط قلنا باكي ونص، فوالا في نص لي زانغريديون ساك نخلطهم بيان. فوالا، ونحط 2 مغارف تاع لا مارغارين، والماء نحط بشويه بشويه. ونخلط. فوالا، نكمل كاع لا كونتيتي تاع الماء، قلنا لتر تاع الماء. دوك هنا نحكم لو بغا ميكسور، شوفوا واش ندير، نحكم لو بغا ميكسور ونقعد نميكسي فيه بوندون 5 مينوت، هنا 5 دقائق وانا نميكسي فيها حتى نشوف خرجت لي اون موس من الفوق. الوغ شوفوا معايا. شوفوا هنا كي تشوفوا مازال شويه ثقيل، نقدر نزيد له الماء، لازم يكون شويه خفيف خاطرش من بعد كي نخليوه يخمر يتقال شويه. شوفوا نزيد له قيس كاساتي تاع الماء يكون دافي، ونميكسي. فوالا، شوفوا معايا، شوفوا كيفاش تكون لا تيكستور ديالو. كيما قلت لكم 5 دقائق وانا نميكسي فيه حتى تشوفوها كاع في لا سيرفاس تولي رغوه. فوالا، دوك هكذا نغطيها فيلم اليمونتير ونخلي البغريد تاعي يخمر. فوالا، فوالا دوك هكذا نخليه يخمر. كي يخمر ان شاء الله نولو لكم ان شاء الله. الوغ شوفوا معايا البغريد ديالي خمر لي، حطوه في بلاصه تكون دافيه يخمر لكم تمتما. فوالا، شوفوا هنايا تقال، قلت لكم كي يخمر يتقال. الوغ هنا نزيد له شويه ما، نضو شويه خفيف. دائما كي تصيبي البغري ديالك تقال تزيدي له توجور شويه ما. الوغ نزيد له شويه ما تياد،
نديرو قيس كاس اتايا. فوالا ونخلط مليح. فوالا هكذا يجينا مليحه. البغري تاعكم كي تشوفوه ثقال زيدوا له شويه ماء. فوالا هذه هي لا تيكستور راني نحوس عليها. فوالا دوك هنايا ندوزو ديريكتومون نطيبوها. الوغ شوفوا هنايا البغري ديالكم تقدروا طيبوه في طاجين، وكيما تقدروا طيبوه بالمقله تاع التيفال. انا حنستعمل المقله تاع التيفال. هنايا خليتها فوق النار تكون متوسطه. خليت المقله تاعي لازم تسخن مليح. شوفوا ولا درتو في طاجين ولا في لاكريبيير ولا في المقله اون تيفال، حطوه على النار تكون متوسطه، وخليو الطاجين تاعكم ولا لاكريبيير ديالكم ولا المقله تاعكم اون تيفال تسخن مليحه. هنا نورمالمون راهي سخنت مليح. فوالا انا نعاود نخلط توجور قبل ما تحطي، خلطي من تحت للفوق. فوالا ما تعمريش بزاف لالوش ديالك. هنا تحبوا ديروهم كبار تحبوا ديروهم صغار كيما تحبوا. بسم الله. هكذا ونمشيها. فوالا باش تشوفوا باللي لا غوسيت اللي عطيتها لكم ناجحه 100%. كي تشوفوها دير بزاف تقابي تعرفوا بلي ناجحه لا غوسيت تاعكم. فوالا دوك نخليه يطيب عاقلو، تكون على النار متوسطه. كي نشوفها طابت الحبه البريه ديالي نزيد نكمل لا سويطه. شوفوا كيفاش يديروا تقابي. شوفوا كيما المقله تاع التيفال ما تلصقش، ولا كانت عندكم الطاجين تاعكم يلصق ولا المقله تاعكم ولا لا كريبيير تقدروا تجوزوا لها بلا مارغرينا. فوالا شوفوا ولا تحمرت لي. فوالا هنا نقص عليه. شوفوا هنا تحمرت المليح. هنا نقص عليها شويه. وشوفوا غير طيب لكم الحبه هي سخونه، حكموا هكذا مارغرين وجوزوا لها كاع في لا سيرفاس باش كي تحطي الحبه تاعك الثانيه ما تلصقش. تحبوا ميم ديروا زيت زيتون تقدروا ديروا زيت زيتونه. توجور نخلطوا لي ميلونج تاعنا من تحت للفوق. بسم الله. فوالا شفتوه الله يبارك. شوفوا كي نرفد لكم الحبه شوفوا يجي بزاف خفيف. شوفوا هذا البغرير ويجي بنينه سورتو كي ديروا له لا مارغرين. شوفوا ولا تحبوا ديروا في بلاصه لا مارغرين لو فري بور، ديروا زوج مغارف يمدلوا البنه يزيد فيه البنه. فوالا نخليهم هكا يطيبوا. فوالا نشوفها من تحت. فوالا طابت معايا. دوك شوفوا كيفاش تحطوها. كي ترفدوا الثانيه تقلبوها هكذا هكذا تحطوا الباغي ديالكم هكذا نحطوه، ونزيد ندير لا مارغرين من الفوق باش البغريرات تاوعي ما يلصقوش في بعضهم.
فوالا مازال هنايا شويه نزيدو نخلوه. شوفوا كي يجيوكم بزاف تقابي تعرفوا بلي البغري تاعكم عطيت لكم اون ريسيت جو سي بلي تعجبكم. فوالا نرفدها فوالا، وكي تجي تحطيها نحطها هكذا، هذه تبع اختها. شوفوا فوالا هكذا تحطوهم هكذا، ونزيد ندير لها لا مارغارين. لا مارغارين كيما قلت لكم باش البغري تاعنا ما يلصقش. فوالا نديرو غير شويه برك. فوالا ونخليه. شوفوا كيفاش يدير تقابي. شوفوا هذا البغرير هذا اللي عطيته لكم يجي بزاف خفيف. شوفوا تقابي كيفاش يدير. نتوما غير تحطوه تقيسوا سخانه يبدا يطرطق، عطولو باك وقت يخمر، حطوه في بلاصه دافيه وطيبوه تمتم. تقدروا تمتم ديروه ساعه قبل القهوه تاع العشيه. فوالا دوك نخليه يزيد يطيب هنايا. شوفوا شوفوا نفل لكم. شوفوا يجي بزاف خفيف. شوفوا هذا البغرير كيما يحب الخاطر. فوالا شوفوا يجي بزاف خفيف ويجي بنينه. شوفوا كيما درت لا كونتيتي تاع الزبده، كيما درت 2 مغارف تاع لا مارغارين، تقدروا ترومبلاسيوها بالزبده يزيد فيه البنه كيما قلت لكم. فوالا دوك هكذا نكمل كاع لا كونتيتي ديالي. ان شاء الله عجبتكم لا غوسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جام يجيكم جديد. على بروشين.